قول الرسول وإنما خالفت من جراه قول فلان يا. لا غلط، مناسبة العيد نعطيك هدية. لا لا، عظيمة هاي القرآن، والله صار له ما شاربها، بس يجيب لي اياها. اصلا اجيب له نص الصندوق يعني. الصندوق جابه هنا، ما طول اسبوع، اقل اسبوع. خلصت نص الصندوق. بس انا اخذ وياي ومنا ومنا. وصانا على صندوق وما جبت له. هاي من الصندوق مالتنا بالبيت جبت له واحدة. يعني هسه. تخيل. هسه هاي كافيه هديه مال العيد. كافيه، بس هاي؟ تدري بيها ادمان، ادمان شخصي، هي قطيب ابيض. شنو هاي؟ انت باليوم تشرب اثنين. مالتي وين؟ لا، بس واحدة جبت. انا قلت بس واحدة. اوف لك. جبنا لك. اوف لك. يا ولد، خلاص. انا عندي خلاص. حل الموضوع. خلاص خلاص، انا اجيب لكم سيت، اجيب لكم سيت. أرجع. لا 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 لا، اوف، سحب سكين. عندي حل الموضوع. والله يسحب سكين عليك والله. ارجع. او اربح.